So the last colligative property is about the osmotic pressure, الضغط الاسموزي. والضغط الاسموزي حقيقة هو يعني باختصار is the pressure required to stop the osmosis، الخاصية الاسموزية. والاسموسيس الخاصية الاسموزية معروفة، هي حقيقة هي selective passage، يعني هي الباسج اللي هي مرور solvent molecules through a porous membrane، غشاء بيكون يعني شبه منفذ porous في مسامات محددة، من نحكي عنه يعني semi permeable membrane. فهذه السولفنت يعني molecules transfer from dilute ل more concentrated one. الآن حتى أعكس هذه العملية، يعني أنا بدي أعكسه من الهاي كونسنتريشن ميديوم أو الوسط الأكثر تركيز إلى الأقل تركيز، فأنا بحاجة إلى ضغط خارجي external pressure to do this, right؟ فداتس يعني هذا طبعا يعني بعطيني للسيمي بيرمابل ممبرين، يعني كيف بتكون حركة الجزيئات مثلا بين الصلوت والسولفنت مولكيول. في الأخضر بيكون السولفنت مولكيول، يعني هو again هو selective passage، يعني مرور يعني بيكون يعني محدد لمين، يعني احنا بنكون عارفين حجم جزيئات مثلا المذاب والمذيب لذلك، right؟ فهي again a semi permeable membrane allows the passage of solvent molecule but blocks the passage of solute molecule, right؟ إذا هذا الضغط الخارجي اللي احتجنا فيه لعكس هذه العملية، عملية خاصية الاسموزية، هو ما يسمى بالاسموتيك بريشر باي، ويعطى بقانون الرياضي اللي هو MRT، molarity multiplied by R الgas constant multiplied by the temperature in Kelvin universal gas constant والmolarity. ويعني لاحظ هنا بأننا في هذه القوانين استخدمنا أحد العلاقات الرياضية اللي يعني يحكمها حساب الكميات، فهنا molarity الدلتا تي بي والدلتا تي اف استخدمنا molality، الفيبر بريشر لورينج استخدمنا المول فراكشن الاكس. فإذا يعني هذه الخصائص التي تعتمد إيش على الكميات. إذا هذه القوانين الأربعة اللي حقيقة اللي يعني تعتمد على الكميات واللي درسناهم. النقطة الأساسية هنا حقيقة التي يجب أن نقف بعد يعني ما استعرضنا هذه الأمور، بأنه يعني كل حديثنا يعني سوفار عن شيء بنسميه non-electrolyte solution. non-electrolyte المحل التي لا توصل تيار كهربائي، خلينا نحكي باختصار، لأنه الإلكترولايت سولوشن هو المحلول اللي قلنا conduct electricity، right؟ وأي محلول conduct electricity معناته يعني it should be dissociated to ions، إنه المحلول اللي بعطيني ions، طبعا سواء المركب الأيوني اللي بتفكك على شكل بوزيتيف نيجاتيف، أو أي مثلا ميتالز مرتبطة مع فانكشنال جروب، ساينايد، بيرمنجانيت، كربونيت، سلفيت، سلفايد، هيدروكسايد، كروميت، دايكروميت، أمونيوم، يعني all these يعني once it's مثلا تكون مع metals يعني they will be a non-electrolyte solution. الآن السؤال، هل هذه الصفات الفيزيائية يعني ستختلف أو سيختلف التأثير لو كان إلكترولايت أو نون إلكترولايت؟ لأنه قبل شوي تعاملنا مثلا مع إيثيلين جلايكول مركب عضوي، أو أضيف جلوكوز شوجر. هذه المركبات عندما تذوب في المحلول تذوب as a unit، يعني one molecule، يعني the sugar one molecule، لكن ملح الطعام مثلا NaCl it will dissociate as Na plus Cl-، يعني موجود في السولوشن بالإضافة لهذه المادة يعني للمذيب بكون في عندي مثلا Na plus Cl-. في الشجر مثلا الجلوكوز بكون عندي جلوكوز as one molecule مع السولفنت. الآن حقيقة وجدنا من خلال التجربة العملية أن هنالك اختلاف في هذه القيمة، هذه القيم، هذا الفارق، هذا الانخفاض أو هذا الارتفاع حقيقة يتضاعف مثلا في وجود الإلكترولايت حسب الصيغة، أو أحيانا بيكون تريبل أو أكثر. فوجدنا أن هنالك فاكتورز يعتمد عليه، وهو حقيقة عدد هذه الأيونات في المحلول اللي هو ما يسمى بالفانت هاف فاكتورز for electrolyte. طبعا احنا النون الكترولايت هذا الفاكتور بده يعتبر يساوي 1، يعني وكأن انه اتعامل مع هذه المعادلات وكأنها كلها مضروبة في 1، انه هذا المقدار اللي هو انا بعطيه رمز I الفانت هوف فاكتور equal 1. Okay, so this is for non-electrolyte solution. For electrolyte solution يعني I will talk about it.
يعني I will go back to the that example، بس خلينا نشرح هذا الأمر. إنه for electrolyte solution يعني مثل محلول 0.1 مول NaCl، فهذا بتعرف لأنه dissociate 100% عبارة عن 0.1 مولر أو 0.1 مولر شرحناه سابقا Na plus و 0.1 مولر Cl minus، يعني لا أعطاني 0.2 مولر من الأيونز بالسولوشن. فالموضوع اختلف الآن، لأنه أنا في عندي Na plus و Cl minus in solution. لذلك لابد حقيقة إن هنا إنه هذا الفاكتور يعني takes in our accounts يعني in doing calculation، فهذا بنسميه الفان توف فاكتور. فهو باختصار هو عدد الأيونات في المحلول. for non-electrolyte حكينا هو إيش؟ هو 1، يعني المعادلة تبقى كما هي. مثلا NaCl هذا عندي Na plus مركب أيوني Na plus و Cl minus، إذا عندي أيون موجب وأيون سالب، هذا إذا number I should be 2. كالسيوم كلورايد، الكالسيوم المجموعة الثانية هذا بلس 2، إذا عندي أنا واحد كاتايونز وعندي Cl بتعرفوا ماينس، لكن أنا عندي ضرتين من هذا الأيون الهالايد، فإذا أنا عندي 2 أيون سالب وواحد موجب، وبالتالي عندي كم؟ المجموع 3. مثلا ايرون كلورايد FeCl3، الايرون هنا في الصيغة بلس 3 هذا الموجب، وأيضا الكلور عندي 3 و1، إذا هنا إيش؟ عندي 4 أيونات in solution. ويعني هنا أمثلة على هذا الأمر. لاحظ HCl عندي 2، طبعا أنا بعنيني هذا الكالكوليت اللي باخذه حقيقة من المعادلة مباشرة من الصيغة، هذا الفاكتور NaCl2. لاحظ مغنيسيوم سلفيت، السلفيت -2 هذه المجموعة -2، والمغنيسيوم مثلا +2. فلاحظ ما بجي أنا أجمع مثلا أحكي اس والأولى وحدها، هاي سلفيت، كربونيت، كروميت، أمونيوم، ساينايد، هيدروكسيد، هاي مجموعة باخذها يعني مجموعة فانكشنالي جروب رايت مع الميتالز. فالسلفيت أيون سالب مع مجموعة سالبة مع الأيون أو الكاتايون الموجب، وبالتالي هنا عندي 2. MgCl2 عندي 3، لاحظ FeCl3 بكون عندي إيش؟ 4. هذا هو الكالكوليتد اللي هو من المادة القانون الرياضي، ويؤخذ من الصيغة مباشرة. فلذلك احنا معادلاتنا راح نطبقهم على الفان توف فاكتور for electrolyte solution. يعني the only thing I do just add this factor اللي هو ايش؟ اللي هو I. فلاحظ يعني بقيت المعادلة كما هي، فقط زيادة هذا الفاكتور اللي هو I. يعني ما علي إلا أضرب عدد الأيونات. فإذا حتى أحل أي سؤال يجب أن أسأل نفسي أولا إنه هل هذا السولوت هو electrolyte or non-electrolyte. Let's take يعني examples. أرجع للإكزامبل السابق. عندي a solution is prepared by dissolving 35 gram of hemoglobin. إذا أنا الآن عندي هيموغلوبين، هذا الآن بدي أسأل نفسي على هذا إلكترولايت؟ طبعا هذا مركب عضوي كبير ضخم يتوسط الحديد، هذا هيموغلوبين، إذا هذا نون إلكترولايت. إذا أنا مباشرة بدي أعرف إنه في ذهني إنه الفان توف فاكتور هذا بيساوي 1، نون إلكترولايت. جميل. هذا طبعا مذاب، هذا solution prepared in enough amount of مي، بقول لك يعني up to 1 لتر in volume. If the osmotic pressure of the solution is found to be 10 mm mercury، أعطاني الاسموتيك pressure. Calculate the molar mass. Right؟ لاحظ قبل احنا أوجدنا molar mass لكن من خلال دلتا تي بي والدلتا تي اف. طبعا مين بيحكمنا أي شيء يعني نتعامل معه؟ اللي هو إنه يعني أي قانون من خلال المعطيات. فهنا ما دام بتكلم عن osmotic pressure مباشرة بده يتبادر لذهني إنه الباي equal MRT. وإحنا يعني مثل ما حكيت يعني سابقا إنه المولر ماس يعني تأتي من خلال عدد المولات، لازم أحسب عدد المولات. طب هنا عدد المولات كيف بدي أحسبها؟ هناك حسبناها من المولاريتي، هنا بدي أحسبها من وين؟ من المولاريتي، لأنه مولاريتي ومولاريتي هي عبارة عن عدد مولات. right؟ إذا المولاريتي هنا بتساوي باي على ار تي. باي اللي هو الاسموتيك بريشر، طبعا لازم احول الاسموتيك بريشر لاتوموسفير لانه بالقانون عندي ار، وار تعرفوا مقدارها 0.082 لتر اتوموسفير بوحدة الاتوموسفير. إذا طبعا بكون معطي بالسؤال الكونفرجن فاكتور، فبقسم على 760 ملم ميركوري، لاحظ ميركوري مع ميركوري، فبصفي عندي هذا الرقم بوحدة الأتوموسفير حتى تختصر الأتوموسفير، وبالتالي يعني هذا الأتوموسفير رايت. والتمبرتشر طبعا يعني الكلفن
مع الكلفن هذا راح يختفي، فبصفي لتر على مول اللي هي المولر. فاذا طبعا التمبرتشر انا عندي 25 درجه مئويه تحول لكلفن 298 كلفن رايت اواي. اذا هذا هو المولاريتي، التركيز. اجين انا بدي ايش؟ بدي يعني ما بدي انا بدي عدد مولات، فالمولاريتي بتساوي عدد المولات على حجم المحلول، وانا يعني اوريدي بقول لي افرض انه حجم المحلول 1 لتر. فلاحظ لانه هذا المولاريتي بتساوي عدد المولات على ايش؟ على فوليوم. عدد المولات اللي انا بدي اياه المولاريتي حسبته، هذا معروف، والفوليوم ايضا معروف. اذا باختصار يعني بحسب هذا الامر يعني مباشره. وبعد ما تحسب عدد المولات، هذا المول اوف هيموجلوبين يعني اللي هو راح يكون نفسه لان الحجم واحد، رايت، هذا الفوليوم واحد، فانا عدد المولات نفس المولاريتي. فانا بدي احسب ايش؟ المولر ماس اللي هي ايش؟ بتساوي ماس على مولز. الماس اللي هيموجلوبين 35 على نمبر اوف مول اللي حسبته، اذا طلعت عندي المولر ماس. طبعا انا لانه يعني المولر ماس هو صح حكى لي انه هيموجلوبين، بس يعني احنا حقيقه لا نعرف صيغه هذا المركب الضخم الكبير حتى تقدر تحسبه مثلا مانيولي. لذلك احنا يعني يجب ان يحسب بهذه الطريقه من خلال ايش؟ هذا القانون الاسموتيك اللي اعطاني. فلاحظ مقدار يعني المولر ماس كبير جدا لهذا المركب. Right. اذا هذا for non-electrolyte لانه هيموجلوبين organic compound. Now, let's take one example على Van 't Hoff equation. عندي osmotic pressure ل 0.0110 molar potassium iodide لهذا المركب solution at 25 is 0.465. أعطانا الاسموتيك pressure لهذا المركب. الآن بسأل calculate the Van 't Hoff factor for Ki at this concentration. لاحظ الآن يعني هنا النقطة المهمة. الآن بدي أرجع للجدول لأنه أنتم شفتم قبل شوي measured و calculated. calculated قلنا هذا اللي يحسب يعني مباشرة يؤخذ، هنحكي theoretically من الفورمولا. لكن عندما يطلب في الاختبار أو في يعني بالسؤال إنه نحسب الفان 't Hoff فاكتور، هذا حقيقة يجب أن لا نأخذ يعني هذا مباشرة، يجب أن تأخذه حسب معطيات السؤال الموجودة. لأنه لاحظ مثلا الكل measured 1.9 الcalculated 2 1.92، فهنالك اختلاف. فأنا مثلا لهذا السؤال ما بروح مباشرة أقول والله هذا for KI معناته عندي K بلس و I ماينس معناته 2. لا، هو بده يعني إنه هذا التركيز حقيقة عند هذا الظروف كم بعطيك الفان 't Hoff فاكتور. فإذا أنا بحاجة للآي، يعني هذا السؤال واضح إنه طبعا بتعامل مع إلكترولايت. فإذا هو باي 0.465 اتموسفير اوفر مولاريتي، اعطانا المولاريتي في ار كونستنت في 298 كلفن. اذا لاحظ المقدار اللي طلع عندي 1.9 ليس 2. واحنا عاده في الاختبار يعني just to prevent any confusion عاده بنقول يعني for a compound for an electrolyte compound، يعني حتى ما تاخذوا من الصيغه يعني نوعا ما، بس انه تخليك تطبق على هذا الامر. طبعا هذا السؤال نفسه انت يعني حاول تحل انه يعني لانه اجين احنا كل مثال يعني يكتب لكم هو عباره عن عده احتمالات بالاسئله. فيعني احنا احيانا بنجيب سؤال كالتالي انه calculate the osmotic pressure for this solution for 0.01 molar potassium iodide، نعطيك هذا الكلام. في الحاله هاي مثلا انت ما دام اعطاك الكي اي وهذا تركيز وبدك تحسب الاوزموتيك بريشر اللي هو هذا المقدار، معناته انت كونه الكترولايت كي اي بدك تضرب الان في الاي اللي هو 2 من الصيغه ضرب المولاريتي ضرب ار ضرب تي. يعني سؤال ياتي دائما يعني باستمرار بهذه الصيغه، انه في الحاله هاي يجب ان تضرب في مقدار الاي. لكن لما يطلب حسابه الان تعوض هذه المعادله حسب المعطيات فينتج يعني يعطيك الناتج مباشره. هنا دائما بده يكون measured يعني from your specific condition the concentration you have. okay ف يعني that's it حقيقة for يعني this topic. والله يعطيكم العافية ونراكم